إيه ده؟ كل المرايات دي بتعكس صورتي. أنا مش عارف أنا الحقيقي فين. بس استنى، أنا عندي ندبة على كتفي ودي مش باينة في المراية دي. يبقى الباب هنا. اهدى يا ماكس، أنا شايف النمط. الأحجار دي بتتحرك بترتيب، خطوة يمين، قفزة دلوقتي. يلا اتبعني وأنا هعديك بسلام. المياه بتفور زي البركان. إزاي هنعدي الجسر ده؟ استنى، أنا فاكر حكمة قديمة: البحر يهدأ. يا أصدقائي، بسرعة دوسوا لايك واشتراك عشان نقدر نخرج قبل ما المتاهة تنهار.